Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, chers élèves, les élèves de la troisième année. Inch'Allah, aujourd'hui, غنستعدوا للامتحان. نعطيكم نماذج فروض الأولى الدورة الثانية. دونك الدروس اللي عندكم الباسي سامبل لامبارفي، عندكم لا كوز، لو بوت، لا كونسيكونس. غادي نعطيكم في صندوق الوصف لي ليان ديال هاد الدروس ديال هاد لي فيديو. ان جور دو لا سيزون دو لا بلوي، ذات يوم من فصل الشتاء. هذا لو طون. قلنا في البداية كنديروا لو طون، كنديروا لو ليو، كنديروا لي بيرسوناج، كنقدموهم. تو سو باس بيان، كيتسمى لامبارفي دو لاغيير بلان، دي زاكسيون سكوندير. عندنا احساس بان بحال القصه واقفه ما كتمشيش لقدام، ان نافونس با. اما ملي كندير الباسي سامبل لاكسيون كتقدم، القصه كتطور. دونك نو ديسيديون، قررنا لامبارفي دو فير اون سورتي على فوري، ان نقوم بخرجه الى الغابه دون أن نخشى، sans craindre le mauvais tour. دون أن نخشى لو موفي تور. كنقول دار فيه واحد الموفي تور، يعني لعب بيا، دار لي واحد، كنقول دار لي واحد قلبني. دونك المفاجأة اللي كيتخبى لينا السماء، يعني ما كناش خايفين من طيح الشتاء. علاش؟ لأن دينا معنا واحد الخيمة ما كتدخلش الماء، كتسمى اون طونط امبيرميابل. ابخي تو، بعد كل شيء، ديج، هذا ديالوج، شكون اللي كيتكلم؟ هو الراوي. ديج، هنا إلا سولتك الراوي هل هو راوي فقط أو راوي شخصية؟ سي ان ناراتور بيرسوناج. علاش؟ لأنه يشارك في الأحداث ويروي لنا القصة. هو اللي كيروي وهو في نفس الوقت هو البطل. دونك هذه كتسمى، هذه الجملة اللي كتكون مقلوبة هنايا بعد الكلام أو وسط الكلام كتسمى لا فراز انسيز. راح يدوها لكم من المقرر، ما كايناش. لا فراز انسيز هي اللي كتجي وسط الكلام أو بعد الكلام، كنقلبوا لانفيرسيون. Nous allons emporter une tente imperméable. سنأخذ معنا خيمة لا يدخلها الماء. Si jamais il y a une averse، إذا قدر الله سقطت. Si il y a، s'il y a، هذا لا كونديسيون. سي زائد بريزون يعطينا فيتور. عقلوا على القواعد ديال سي. سي زائد بريزون يعطينا فيتور سامبل. سي زائد امبارفي يعطينا كونديسيونيل بريزون. سي زائد بلوس كو بارفي يعطينا كونديسيونيل باسي. لا قدر الله طاحت الشتاء، il pourra، غادي تحمينا، يمكن ليها تحمينا كاملين، يمكن ليها كنقولوا ابغيتي بحال الملجأ تغطينا كاملين او بيان. لا ماتيني سو باسي سون انسيدون ديزاغريابل. الصباح داز بلا حتى شي مشكل خايب. هذه ديما عقل عليها، كتبها ديما في الحكايه ديالك، في زعما الغيسي ديالك. كتقول لا ماتيني سو باسي او ديبي تو سو باسي بيان، او ديبي تو تيتي ميرفي، تو طاليتا ميرفي، كلشي كان مزيان في الاول. هنا فاش غيوقع المشكل. فيغ لابريميدي، نحو بعد الزوال. فيغ لابريميدي يعني مع ديك 12 ونص الوحده. لو سيل كومونسا ا سو كوفرير، بدات السماء تتغطى. كومونسا، هنا بدينا الباسي سامبل. شوف هنايا لامبارفي هذا الديالوج ماشي مشكل. هنا الباسي سامبل كوفري. وفجأة، ملي كتلقى فجأة هنا عندك الحدث أو المشكل أو الحدث الغير منتظر. فجأة، ذات صباح، tout à coup، soudain، un jour. oui. une averse s'annonça، سقطت الأمطار، اندلعت الأمطار. une averse s'annonça، باسي سامبل لأن عندك brusquement، action soudaine. nous trouvâmes un endroit، وجدنا، باسي سامبل، وجدنا مكانا جافا تحت شجرة عملاقة لكي نبني الخيمة. شنو واش كيتسمى هذا؟ هدف أو سبب؟ afin de، pour monter. علاش درنا الانفينيتيف؟ نفس الفاعل. شكون اللي لقى المكان؟ حنا. شكون اللي غيبني الخيمة؟ حنا. tous les amis étaient impatients، الأصدقاء كاملين كانوا غير صابورين، ما صابرينش باش يتأملوا الأمطار وهي تسقط ونحن تحت الخيمة. هذا لامبارفي ديسكريبتيف. nous nous placions sur 4 points، شدينا 4 الزوايا باش نركبوا الخيمة. nous nous placions، باسي سامبل. chacun occupait un angle، الكل أخذ زاويته. à seule fin de monter la tente، نفس الشيء، الهدف. je travaille afin de réussir، je travaille à seule fin de réussir. عندي هدف واحد، رغبة واحدة، هو النجاح أو بيان. hélas، يا للأسف. hélas، لا طوال يعني الخيمة. توب، كلاكا أو فون، يعني كنقولوا ترتقات، داها البرد، يعني ترتقات. أو فون، غوطومبا، طاحت على ريوسنا. يسون غولا أوتور دو نو تيت، دارت على ريوسنا، طاحت علينا. دونك ترتقات، طاحت علينا.
ودارت على ريوسنا. باسي سامبل باسي سامبل باسي سامبل، هذو كيسموا دي زاكسيون سكسيسيف متتاليه وتوغبي. بوندون سو طون لا، اثناء هذا الوقت، لا بلوي ديفوني دو بلوز اون بلو فورت، المطر اصبح اكثر قوه. لامبارفي ديسكريبتيف. شاكان تيغي دو سون كوتي، كل واحد كيجبد من جهته باش نطلعوا الخيمه. مي اون نو فوي اونكور كان اما دوطال، ولكن هذيك الخيمه بحال شي توب ثقيله ما قدرناش نجمعوها. اما يعني شي فوق شي كيتسمى اما دوطوال توب. مي كوبان كومونسي ا سينيرفي، اصدقائي بداو كيطلع عليهم الدم. كومونسي ا سينيرفي، هذا لا ديسكريبسيون. بوندون ان لون مومون، اثناء وقت طويل، سو لا بلوي، تحت المطر، نو تيغيون، كنا كنجبدو علاش درنا هنا لامبارفي؟ راه اكسيون كتعاود طويل، شحال حنا كنسيرو، ماشي كنا كنقولوا كنا اش كتسمى، كنا نجر، ماشي جرينا وكملت لاكسيون، كنا نجر، اكسيون طويله. ديما اللي بغا تفرق في الباسي سامبل لامبارفي قول لعب. باسي سامبل كان يلعب، لامبارفي كتقول كان يلعب، كان يجر، ديما دير لامبارفي. اكسيون ما كملاتش. او نو لونسون دي انسولت، بدينا كنتسابوا بيناتنا. اخيرا، فينالمون، هنا عندك بروسكومون، هنا عندك فينالمون، اخيرا يعني راه باينه، راه هي النهايه. نو رياليزام باسي سامبل، وي، قررنا وقلنا مع روسنا ان الطريقه الحل الافضل était de rentrer chez nous، اننا نرجعوا للدار pour profiter de la chaleur familiale، الاستفاده من الحراره، الدفء العائلي. pour profiter de la chaleur، هذه pour profiter كتسمى subordonné de but، subordonné de but. دابا نشوفوا les questions de compréhension. شرح averse، بلوي، مطر، abîmé، déchiré، مزقه. bien. compréhension de l'écrit. complète le tableau suivant. ديما الاول كيكون عنده علاقه بالنص. مصدر، source، ou bien titre de l'œuvre، titre de l'ouvrage، titre du livre، خدينا من النص. écrivain، كاتب، bien auteur. genre de texte، نوعيه النص، est-ce que c'est un dialogue، نص مسرحي، c'est un fait divers، bien c'est un récit. هذا récit، نص سردي. غيسي، اي نص كنعاود فيه قصه كتسمى غيسي. بيرسوناج، ليو، مكان، ليو دو ليستوار، نقدروا نزيدو حتى طون دو ليستوار. دونك شناهي لا سورس؟ هي هادي ما في موني، ديما كتكون بين مزوجتين او بين قوسين كنبداو بالكاتب. دونك لا سورس سي ما في اي مون ايبوك، حياتي وعصري او زمني. écrivain، جيكا جيروم، جيكا ديال الكنيه ديالو، هذه السميه ديالو. جون دو تكست، هي قصه قصيره، ou bien c'est une nouvelle، bien c'est un récit. personnage، كاين الراوي هو الاول، الراوي شكون اللي معاه، شكون اللي مشى معاه، اي سي كوبان، ou bien اي سي زامي، واصدقائه، كوبان. مكان القصه، lieu de l'histoire، قال لك في النص. nous décidions de faire une sortie à la forêt. à la forêt، le lieu de l'histoire c'est la forêt. المرادف ديال la forêt هو le bois، le bois، الغابة. deuxième، qu'est-ce que le narrateur et ses copains décidaient-ils de faire un jour؟ هاد الراوي وصحابه اش قرروا يديروا واحد النهار، كاينه في النص. un jour de la saison de la pluie nous décidions de faire une sortie à la forêt. Donc باش نجاوبوا le narrateur et ses copains décidaient، هذيك كتحيد. donc le narrateur، هذيك كتحيد. qu'est-ce qu'on كنقول ماذا مفعول به. le narrateur et ses copains pardon décidaient quoi de faire une sortie à la forêt un jour. bien un jour virgule le bien. donc باش نقولوا le narrateur et ses copains décidaient de faire quoi de faire une sortie كتسمى خرجه. pique-nique bien excursion، sortie au bois bien à la forêt. انا ما عطاكش الهدف باش يبدلوا الروتين. bien. donc question suivante، قال لك par quelle expression pourras-tu remplacer la nuit se passer sans incident désagréable؟ ماشي لا نوي، لا ماتيني. باش من عباره يمكن تعوض هاد الصباح داز بلا حدث، بلا مشكل خايب. اش قلنا؟ عقل عليهم هادو مزيان. اما كنقولوا au début كلشي كان مزيان، tout était bien، ou bien tout ce، هذه ديما كنديرهم في البدايه.
كاين حتى شي مشكل. تو سو باسي بيان او بيان كلشي كان مزيان، الكل كان على ما يرام. تو تيتي ميرفاي، تو تيتي ميرفاي بيان. tout allait à merveille. tout allait oui. Qu'a-t-on proposé pour se protéger de la pluie؟ اش اقترحوا باش تحماو من الشتاء؟ قلناش غيدو معاهم وي داو معاهم خيمه ما كدوش الماء. دونك اون ا بروبوزي كوا اون، هذه كتحيد كاتون، هذه كتحيد، هذه كتحيد. اون ا بروبوزي، اون ا بروبوزي نعاودوها. دونك اون ا اقترحنا، الرا هو الاقتراح. اون ا بروبوزي اون طونت، طونت imperméable imperméable. شنو هو الهدف؟ لنحمي أنفسنا من الشتاء. pour se protéger، هذه كاملة كتسمى الهدف، بادية من pour، من هاد لا conjonction. pour se protéger de quoi؟ de la pluie bien، de la verse، الأمطار. bien. quel endroit ont-ils choisi pour monter la tente؟ اش من مكان اختاروا باش يبنوا هاد الخيمة؟ واش مكان رطب، مكان جاف، فوق شجرة، تحت شجرة، كاينة في النص؟ رجعوا للنص. هذا هو الجواب. نو تروفام، وجدنا مكانا جافا تحت شجرة كبيرة لكي نبني الخيمة. شنو هو الجواب؟ هو ان اندروا سيك سوز ان اربر جيون. ان اندروا سيك سوز ان اربر جيون. داك كيل اندروا اونتيل شوازي، هذا غيتحيد. اونتيل هاد لانفيرسيون كنردوها. ils ont choisi، ils ont choisi quoi؟ un lieu sec sous un arbre géant pour monter la tente. Donc ils ont اختاروا، ils ont choisi quoi؟ un lieu sec. endroit هي lieu sec بالضبط فين؟ sous un arbre عملاق، un arbre، un grand arbre، un arbre géant، un arbre géant. À quel moment de la journée la sortie a-t-elle été perturbée؟ شمن وقت في النهار الخارجه بدات كضارب، بدا وقع لنا مشكل. شنو هما لي مومون دو لا جورني؟ عندنا لو ماتان، عندنا ميدي، ابري ميدي، عندنا لو سوار، عندنا حتى لا نوي. ما عندنا 4. دونك يعني الصباح، الزوال، بعد الزوال، المساء والليل. شمن الوقت؟ قال لك في النص vers l'après-midi، عند بعد مباشرة بعد الزوال. دونك سي لا ريبونس هي vers l'après. علاش؟ لأن السماء بدات كتغطى، الغيوم شوي طاحت لينا. باش غنجاوبو لا سورتي، هادشي غيتحيد. لا سورتي a été perturbée، هادشي كامل غيتحيد. vers l'après-midi، vers l'après-midi. قال لك أجيب بصحيح أو خطأ. réponds par vrai ou faux. La scène se passait en hiver. La scène se passait en hiver. دونك هاد القصة دارت في فصل الشتاء. نقولوا علاش؟ علاش فصل الشتاء؟ اصلا قال لكم ان جور دو لا سيزون دو لا بلوي. ملي كنقول لا بلوي شنو الفصل؟ لا بلوي. دونك قلنا خيمه ما كتدخلش الماء، يعني عندها علاقه ضعيفه. افيرس السيل كومونس سا كوفرير، الغيوم، الشتا طاحت. وي بيان. دونك سي كاين سؤال اخر كيقول لك الحقل الدلالي. انا نعطيكم واحد الدرس على الحقل. كلمات تنتمي لنفس المجال. قال لك جبد لي كلمات عندها علاقه بفصل الشتاء. relève du texte deux mots qui appartiennent au champ lexical de l'hiver. غتجبد ليه لا بلوي، غتجبد ليه لا طونط امبيرميابل، غتجبد ليه لا فيرس، غتجبد ليه مثلا قطرات الماء، غتجبد ليه مثلا واد صغير ملي كطيح الشتا كتعطينا وديان، غتجبد ليه مثلا الغيوم. هادو كلشي عندها علاقه فصل الشتاء. دونك لا سين سو باسي اون ايفير، صحيح فري. لا بروموناد ايتي مناسي باغ لا فيرس، ان هاد الخرجه هددت من طرف الامطار اللي هدت لينا ما خلاشناش نكملوا. سي فري. قلنا الجواب السؤال الاخير ما كيكونش في النص، فقط كيتسمى كيستيون دو رياكسيون، رد الفعل ديالك. واش انت متفق، نصيحه؟ قال لنا او تو ان فير دي سورتي، دي بوركوا، اين تحب ان تقوم بالخرجات؟ قل لنا لماذا. شنو تقول؟ او تو ام، يعني انت كيسولك انت، قال لك تو ام. جيم فير دي سورتي بيان دي بيكنيك، نزهه. في كتمشي بغيتي تمشي الجبل، البلاد، الغابه، البحر، الشاطئ. وي جيم فير دي بيكنيك او
مثلا نقولوا على بلاج كار لأنه يحب السباحة. حتى داكشي كتختار اللي بغيتي. كار جادور ناجي. جادور ناجي. لونغ كومونيكاسيون استخرج من النص سوبوردوني دو بوت. كنقول سوبوردوني راه جملة ديال الهدف. ان فيرب او باسي سامبل اي ان فيرب à l'imparfait. دابا غنمشيو سوبوردوني دو بوت من النص. سوبوردوني دو بوت كتكون مسبوقة لكي pour afin de مخافة أن bien. Donc décidons de faire ressortir à la base sans craindre. Oui, nous allons emporter bien. Bon. La matinée se passait vers l'après-midi commença afin de monter la tente. بغية هذه كتسمى subordonné séquentiel de but. Ou bien كتسمى subordonné de but, bien proposition subordonnée de but. Bien. Tous les amis étaient impatients. Oui, nous placions 4. OK. À seule fin de monter la tente. Subordonné séquentiel de quoi? De but. شنو هو لو مو؟ هي à seule fin. Subordonnons à seule fin. هنا afin de. afin بغية أن. الأخيرة ما هي solution pour هذه كاملة كتسمى subordonné séquentiel de but. عندك la conjonction de subordination pour. Un verbe au passé simple, un verbe à l'imparfait. راه باينه l'imparfait كيكون ديما في البدايه. passé simple كتكون بعد سودان ان جو. دونك imparfait. ايونيس كنا نقرر. اما في الحوار كيتسمى زمن الحوار كيكون غالبا لو بريزون لو فيتور. هيا لو بريزون هذا باسي سامبل. هذا راه ما داخلش في الحوار. هذا راه في السرد. راه الكاتب اللي قال لنا قال. هذا راه باسي سامبل. Ça c'est imparfait. Imparfait. Vers l'après-midi. Commence. Passé simple. Passé simple. ضروري فرض عليا ندير باسي يعني عندك فجأة. Trouvant. Passé simple. Était. Le verbe être à l'imparfait. Place. Le verbe se placer. L'imparfait. Occuper. L'imparfait. Claqua. Passé simple. Passé simple. Passé simple. Pendant ce temps-là, devenez. L'imparfait. Tirer. L'imparfait. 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 علاش درنا l'imparfait طويله؟ قالك اثناء مده طويله. ما يمكنش دير با سامبل. ضروري l'imparfait لان اكسيون طويله بزاف. تيريون finalement nous réalisâmes que la meilleure solution était l'imparfait pour profiter de la chaleur familiale. Donc قلنا subordonné de but afin de monter la tente. هذا كيتسمى subordonnant كيتبع الانفينيتيف. كلاكا باسي سامبل. ديسيديون لامبارفي. هنا عطاك واحد الطابلو. عطاك هنا لي بارتي دو شيما. البدايه، المشكل، الاحداث، الحل، النهايه. عطاك فقط 3. انا عطاك فقط مختص كنقول اكستري كلمات او بدايه الجمل. انت غتأصل بسهم. البدايه حدث غير منتظر. النهايه اخيرا فينالمون. ذات يوم من فصل الشتاء راه باينه. فجأة سقطت الامطار. دونك بدايه فين هو؟ واش اخيرا، ذات يوم، او فجأة؟ راه باينه. ذات يوم ذهبنا كذا، كانت الغابه، كان الصف كذا، الهدف، الروتين ديالي. فجأة اش كنديروا؟ فين لقيت ديما كتلقى السودان راه هذاك هو المشكل او الحدث. فينا اخيرا فينالمون بيان. enfin brusquement bien. soudain. Exercice suivant. Par quelle expression pourrais-tu remplacer brusquement؟ باش من عبارة يمكن تعوض brusquement. اش قلنا؟ هي فجأة، soudain، ou bien tout فجأة، tout à coup، ou bien tout d'un coup. هادو عندهم نفس المعنى. ou bien soudainement فجأة. كيتبعهم باسي سامبل. باسي سامبل. دابا غنمشيو لي لونغ. باردون لا كيسيون دونك ديال كوز كونسيكونس. اش قالك هنا؟ Les enfants décident de rentrer chez eux et il pleut abondamment. قرر الأطفال أن يعودوا إلى المنزل لأنها تمطر بغزارة. هذا هي السبب. كوم سي ان سوبوردونو كيكون دائما بداية الجملة. ما كنديروش الوسط. كوم elle est malade, elle est absent. Comme il fait très froid, il porte un manteau.
comme il est pauvre il ne peut pas acheter une voiture. بما أن يعني كنبدا بها وكنتبع السبب. فين هو السبب فين هو النتيجة؟ تمطر بغزارة الرجوع إلى المنزل، هذا هو السبب. يعني اش غنقول؟ كنبدا به الأولى comme il pleut abondamment virgule les enfants rentrent. بما أن الدرس سهل جاوبت على كل شيء الأسئلة. Comme la leçon est facile j'ai répondu à toutes les questions. هنا شوية كيبغي السبجونكتيف. قال لك استعمل afin que afin de هنا في الفاعل afin que فاعلين مختلفين كيتبعهم السبجونكتيف. عيطت لك باش تعرف الحقيقة. عيط شنو هو الفاعل الجملة الأولى؟ هو أنا. فاعل الجملة الثانية ما يمكنش ندير afin de غندير afin que هذا غندير هذا في السبجونكتيف. اش غنقولوا؟ عيطت لك باش تعرف. غنقولوا je t'ai appelé afin que pour que afin que tu le verbe savoir subjonctif ضروري تحفظ لي هذه كاينه في لا كونديسيون كاينه تعرف الحقيقه سؤال اخر قال لك كمل فقط لي سوبوردونون. عندك باغ مونك دو لقله السبب لقله الاموال هذا السيد فقير لقله الوقت ما قديش نكمل الثمن ديالي لقله الامكانيات ما قديش نشري لولدي كذا وكذا. بور هذا الهدف او السبب. هنا الهدف غراس بفضل يتبعها اسم سبب اكوز دو بسبب يتبعها اسم سبب سلبي سبب ايجابي. il n'a pas terminé son boulot temps لم يتمم عمله الوقت. واش غنقولوا اكوز دو طون بسبب الوقت غراس ا طون ما يمكنش نقولوا غراس ا هنا غراس ما يمكنش دو لو غتولي دو انا غتولي او بور طون ما يمكنش لقله الوقت باغ مونك هاد باغ مونك دو راه كتكسبريمي لا كوز باغ مونك دو طون لقله الامكانيات. مثلا ولدي مبرص نشري ليه شي حوايج ولكن انا الله غالب ما عنديش. اش غنقول؟ je n'ai pas pu acheter des vêtements à mon fils par manque d'argent. Par manque d'argent, je n'ai pas acheté, oui. Cette association, cet orphelin a pu enfin trouver une famille. جمعية هاد اليتيم أخيرا لقى واحد العائلة. جمعية هذا اسم. شنقولوا؟ لقلة هذه الجمعية لأجل هذه الجمعية بفضل هذه الجمعية بسبب هذه الجمعية. شنقولوا؟ لأن نتيجة إيجابية يعني لقى عائلة يعني مزيان. Grâce à cette association pardon, mes parents se démènent والدي كيضربوا تمارة notre bonheur سعادتنا. واش؟ لأجل سعادتنا بسبب يعني باينة pour que nous soyons heureux لكي نكون سعداء. mes parents هو الفاعل الأول نحن الفاعل الثاني. هنا اسم. il est entré dans le mur دخل في واحد الحيط السرعة. أنا أصلا غير خصني تحيد بسبب السرعة أو بفضل السرعة. شنقولوا؟ أكوز تلقى دو مع دو خص تحيد لي أكوز دو لا فيتيس أكوز دو لا. هاد التمرين شوية ديال الباسي سامبل باسي كومبوزي. إكري صرف الأفعال بين قوسين إما الباسي سامبل إما لامبارفي. قلت واحد لاستيوس كنترجمها في دماغي كنقول لاعبة إلا كانت لاعبة قرأ دخل باسي سامبل كان يلعب كان يدرس. نعطيك مثال الأطفال يلعبون بين قوسين سيارة تمر. شنديروا؟ واش لعب الأطفال مرت سيارة؟ كان الأطفال يلعبون فجأة مرت سيارة. كان شحال هما كيلعبوا طويلة قطعتها لنا واحد لاكسيون صغيرة يعني les enfants jouaient soudain une voiture klaxonna arriva. non كنا في قسم اللغة الفرنسية أستاذنا كي يسمى سمير. راه باينة اش غندير أنا لامبارفي ديسكريبتيف كنوصفوه كي سون نومي. هنا فقط هذه ماشي اكسيون برينسيبال هنا فقط ديكور لاغيغ بلان شي حاجه ماشي مهمه غير معلومات زايده. اي كي كان العمر ديالو ما ينقولش نقولوا كان عمره يعني لامبارفي ديسكريبتيف. شرح الدرس كان يشرح الدرس. واش شرح كمل لنا الدرس؟ الا كمل الدرس علاش غنكملوا حنا هادشي كامل؟ يعني كان يشرح كان اش نديروا اكسبليكي اكسيون تري لحد الان حنا في البدايه كان عندنا احساس بان لاكسيون ان القصه باقي ما تطوراتش يعني الباسي سامبل هو اللي يطور لنا القصه. فجاه هنا فاش كاين المشكل فجاه كيلكان شي واحد شنديروا فخابي ولا فخابا؟ شنقولوا
كان يدق الباب، هي دق فجأة، يعني اكسيون قصيرة مفاجئة. فخاب لا بورت، كان هو المدير، راه باينه، راه كنوصفوه هنايا، راه هو المدير، كان المدير يعني ديسكريبتيف. سو ديغني، هذا المدير الاخر، دفع الباب، لاكسيون الاولى باسيسام، دفع الباب. متابعين، دفع الباب، دخل، حيد نضادرو وتقدم نحو الاستاذ. باسي سامبل، باسي سامبل، باسي سامبل كيسمو دي زاكسيون سكسيسيف. دونك قلنا بوسا لا لورد، اونترا، انلوفا، ما نقولش كان ينزع نظر، كان ينزع، كان يدخل، كان يتوجه، لا، دخل، كنقولوا دق الباب، دخل، نزع، توجه، باسي سامبل. اي سافونسا، سافونسا، سافونسا. اتونسيون، دير واحد هنا اللي بغا تقرا لكم سافونكا. اخر تمرين، قال لك حدد لي قيمه لا فالور دو باسي سامبل لامبارفي دون لي فراز سويفونت. اكسيون سودان، عمليه مفاجئه، حدث مفاجئ. اكسيون سكسيسيف، عمليات متتاليه، واحده ورا واحده، متابعين كرونولوجي. فجأة اون افير سانونسا، فجأة اش نكتبوا؟ واش هي حدث مفاجئ، احداث متتاليه، او اكسيون طويله؟ راه باينه هي اكسيون وحده، اكسيون سودان او بيان سريعه، اكسيون رابيد او بيان قصيره، اكسيون بريف، اكسيون بريف. هنا باينه اكسيون الاولى، اكسيون الثانيه، اكسيون الثالثه، شنو متتاليه او متواليه. اكسيون سوك، واحده فوق واحده، واحده ورا واحده، كي سو سكسيد.